أهلا وسهلا بكم أصدقائي في هذه الحلقة الجديدة من برنامج سكراتش. اليوم إن شاء الله غنشوف واحد اللعبة لعبة صغيرة. الكونسيبت غنهضروا عليه وفيغ يا ميوزيك كنصوبوا كنهضروا. من أول حاجة غنبدلوا هاد لو لوتان. ابتداء ناخذوا هاد الشارك. إذا الشارك نصغروه شويش. فوالا. Contrôle. Lorsque j'appuie sur le flèche haut, mouvement, remplacer Y par 10. Dupliquer. كاين حل اخر عاوتاني ممكن نبدلو نديرو مثلا pointer vers et on pointe vers le haut et avancer 10. مي نقدروا نخدموا غير بهذه بوحدها اختصارا. غنجربوا خصنا نبدلو هذه غنديرو ناقص 10 موان 10. غنشوفوا تقيل شويش نديرو 20. Alors ça sera 20 et moins 20. 20 et moins 20. Iden, on va tester. Ça marche. Là pour les bonus maintenant. Alors les bonus غادي يكونوا على شكل des fruits مثلا ولا des aliments. Alors les aliments مثلا on va créer مثلا واش غنقولوا une orange مثلا. من هنا نبروفيتيو نتعلموا كيفاش نرسموا. moi personnellement je trouve mieux اننا نرسموا من هنا نتعلموا كيفاش نخدموا بهذا لوتي ديال ليديتور غرافيك ديال سكراتش. فوالا عندنا سيركل ناخذوا هذا اللون الخضير بحال هذا نمشيو مع البانسو. فوالا اورانج. نقدروا مثلا نصاوبوا مثلا اوتر سورت داليمون مثلا اون غلاس مثلا اون غلاس ولا بولو كيما تنقولوا له هنايا. ناخذوا هنا ناخذوا هذا المارون فونسي هو هذا صوبوه هكا تو سامبلومون هكا هنا زعما راه الشكلاط والحليب. فوالا ايه هاد العويد هذا اللي غادي يكون شويه صفر. فوالا شوف ça marche. نقدروا نبدلوا لاغيير بلان باش يولي بان اللوينات الباهتين بزاف. اذا ابورتي ناخذوا مثلا ناتور نشوفوا مثلا ستارز. اذا ها هي مثلا اون اورانج عندنا مثلا هذا. نقدروا مثلا نزيدوا اون اوتر مثلا غلاس ولا كورني مثلا. ناخذوا مثلا هذا اللون نيت مثلا. فوالا يا كيفاش غنديروا دوك لي بيتيت بول. ناخذوا مثلا وحده في الغوص ها هي وحده ديال الشكلاط مثلا ها هي وحده مثلا بيستاش سوا ديزون. ناخذوا مثلا على هذا نحطوه هنا. ناخذ النص ديال هذه حتى هي. فوالا هادو on peut le supprimer et on va voir. شوف ça marche. مثلا نشوفوا un autre fruit الكرز سيريز. علاش لا ناخذ مثلا هذا اللون تقريبا هذا اللون. فوالا نديرو شويه الابيض على اساس زعما راه تيلمع. ناخذ هذا اللون الخضر عاوتاني ناخذ بانسو
ça marche. Voilà. ناخذ مثلا une autre chose مثلا les raisins. الريزان تيعطيهم واحد اللون ما عرفتش علاش ولكن تعطيهم هذا اللون تقريبا هذا الموف هذا تقريبا هذا الموف بيتي سيركل بحال هكا مقاربين واخا يكونوا بعدين واحد شويش معليش انا ما يسعش فوالا ناخذ عاوتاني داك اللون الخضر كنسو نجيبو خط من هنايا مثلا اي فوالا ça marche. نشوفوا مثلا اخر وحده هي مثلا البنان. الوغ لي بانان كيفاش غنصوبوا بنان؟ اول حاجه ناخذوا الكادر اللون صفر غامق يعني الخيال ديال هذاك البنان غنديرو بحال هكا وناخذوا لونكادرمون ديال لو سيركل غنصوبوا بحال هكا وغنصوبوا وحده اخرى حتى هي بحال هكا. فوالا نمشيو اسيدي نقول لي اسيدي بغينا غنقطعو من هنا حتى لهنا. فوالا سا مارش. ناخدو اللون مثلا هاد الصفير هذا نحطوه هنا. فوالا نمشيو عاوتاني سيليكسيونيو اون فوا غنديرو كونترول سي بور كوبيي. اون فوا غندير كوبيي il va la coller ديريكتومون. نحطو بحال هكا هنا تتبان بحال بنانه وحده. نقدروا مثلا هذا نيت نديرو ليه كوبيي وغنزيد واحد شويه هنا كوم سا يبان لك بحال راه هنا كاع. المهم تيبان زعما راه بحال بزاف البنان هنايا enfin تيبان ها بنان. فوالا هنا on va rétrécir. غنصغرو فيهم حتى تولي لا طاي ديالهم مقاده شويه مع داك لو روكان. نقدروا كاع نكبروا لو روكان شويه. فوالا اذا نبداو بسميتو. اذا مثلا كلهم غادي يكون عندهم نفس الحركه غادي يجيو من هنا حتى لهنا من هنا حتى لهنا. اذا غنمشيو عند مثلا لورانج. إذا au début de scène يعني quand j'appuie sur le drapeau vert répéter indéfiniment. ديما on va remplacer le x. إذا قلنا ديك المرة هذا هو le x هذا هو le y. x ديما غنبداو نقصو منه باش يجي ديما الله يسر. إذا remplacer x. alors remplacer x par غنديرو moins. voilà ça marche. إذا par moins 5. دابا خصنا نشوفو ليه شي اوبستاكل. نصاوبو ان اوبستاكل. الاوبستاكل غنديروه بالكحل. فوالا نصغرو شويه ضروري باش نبروفيتيو في لا سين كلها. ريكتانغل. فوالا نديرو اوكي. كيبانش كيبان بصعوبه ولكن ها هو راه هو هذا. نشدو غنحطوه هنايا. ناخدو هاد لورانج غادي نقول لها ودي une fois. alors si capteur شكون هو. اذا سي اذا هنا اوبستاكل نسميوه سيدي اوبستاكل. si obstacle est touché. si obstacle est touché غادي نرجعوه لاقصى اليمين ولكن في بلايص مختلفين au niveau ديال الاكس ديال الاي. اذا اوبيراتور نديرو لي موفمون ديجا glisser en. اذا الاكس غادي يكون فيكس بما ان كما شفنا في الحلقات اللي فاتوا لا سين هي اللي كتحدد لينا الطول والعرض ديالها. سير ل 240 في الاكس ديريكتومون عند 240. فوالا اون فا فوار.
Ben, c'est obstacle est touché. Voilà, هو مشى ديريكتومون 240. دابا بغيناه يولي يتحرك في الايكغيك. اذا غندخلو غادي يدير اوبيراتور ان نومبر الياتوار اونتر اذا ناقص 180 اللي هو هنا و 180 اللي هو هنا. اذا موان 180 et 180. خرجوها باش نجرب. لاحظتوا بانه تيتحرك بشويه بشويه. علاش؟ حيت درنا ليه هاد القضيه ديال 1 seconde. الا درنا 0 seconde, il va se déplacer instantanément. Voilà. Voilà, on dirait. Bien. Très bien, on va tester. Voilà, ça marche. مزيان. نشوفوا نرجعوا هاد خونا هذا هنا. دابا غنشوفوا القضيه ديال توشاو هذا. اذا بما ان عندنا هذا هو هذا كليت نديرو دوبليكي ونحطوها لتحت ماشي هنا مي بلوتو هنا. وغتبدل هاد لوبستاكل هذا غدير ليه شارك. غنجربوه اون فوا يمس حتى لو شارك هنا. فوالا شوف ما وصلش حتى للحيط صافي هو مشى. فوالا مزيان. اذا هنا الى توشا لو شارك خاصنا اجوتيو ان بوين. الوغ لي بوين داخلين في السكور. السكور باقي ما صوبناش mais on peut heureusement on peut le créer via les variables. نصوبو مثلا variable سميتها score. فوالا غنديرو اون ديبي دو سين اتريبيي 0 باش ملي تعاود الجو يتعاود لك عاوتاني من 0. Une fois le shark est touché, attribué. Non, c'est pas attribué, mais plutôt changé. Changer, c'est changer, c'est changer. On va tester. Voilà, 1-0. Comme ça marche. شي فاش ما فوالا قربتش لي هنا ما تزاد والو. اذا مزيان. اذا نكملوا هادشي هذا غادي نديروا نفس القضيه غنديروها هادشي كامل غنديروا ليه هاد القضيه ديال نفس لي كوموند غنعطيوهم ليهم كلهم. اذا حتى البنان صافي. دابا غنجربو. اوب نقدروا مثلا نديروا هذوك لي تروك فرواد نديروهم مثلا تينقصوا النقاط. مثلا نمشيو مثلا عند هذا الكلاس الاولاني غنديروا له ودي شونجي بار نديروا ليه -1 ولا -2 وهذا حتى هو نفس القضيه -2. Comme ça, on va les éviter. كاين autre petit problème اللي بان لي دابا هو انهم كلهم تيجيو في دقه واحده. بون كيفاش غنديروا باش ما يبقاوش يبانوا في دقه واحده؟ اذا غنديروا لهم اما وقت الياتوار كلهم اما غنفيكسيوهم حنايا. كيفاش غنديروا لهم وقت الياتوار كلهم؟ غنديروا ندخلوا لوبسيون ديال attendre. اذا كونترول attendre. Alors une fois l'obstacle est touché ou là سميتو est touché, on va attendre واحد المده مثلا attendre 1 seconde ولا attendre واحد المده. حنا بدا بلاتي attendre ماشي 1 seconde مي غنديروا ليه هكا ما بين 1 seconde et 3 secondes ياك. on va voir غنشوفوا نحطوه مع هذا الكورني هو الاولاني نحطوه معاه نشوفوا شحال غادي يوقع. هو غيمس هادي فوالا عاد باش شتي تيبقى واقف تما. اش غنديروا ليه اون فوا غادي يبقى يتسنى. فوالا مزيان. اش غنديروا ابارونس
الوغ اون فوا لوبستاكل لي توشي خصو ميبقاش يبان، اذا كاشي وحده و اتوندر جوج، هي نمرة جوج، وعاد باش غليسي، عاد باش مونطري مزيان. اذا غنشوفو دابا نشوفو الفرق. فوالا ها هو جاي زيد هنا مشى، حيت مع لو شارك ماشي مشكل، ولكن مع لوبستاكل لا. فوالا هو غبر مي مبقاش بان تري بيان. اذا غنكوبيو هادي نيت، هي نيت هادشي كله، نديرو ليه كوبي دوبليكي نحطوه هنا. هذا غنرجعوه لهنايا، وهذا نحطوه هنا، وهذا غنحيدوها، وهذا شونجي، اذن هنا نحطوه هنا. اي اون فا فوار دابا غنشوفو دابا اون فوا غيتوشي حتى فوالا هو غبر، واحد جوج سا مارش، شي مبقاش كيبان انستونطانيو. نقدروا نكبروا مثلا هاد لو ديلي ديال لاطونت، نبدلوه نديرو مثلا واحد 4 سكوند. يلا نديرو 4 سكوند، 4 سكوند هنا، 4 سكوند لهيه، نعاودو. اذا لورانج غنحيدو هادشي كلشي اللي كاين فيهم، هكا ولا عندنا سكريبت جديد. فوالا اي البنان. دابا غنتفرجو نمشيو عند الكورني، هادي حتى غنحيدوها، حيد. اذا غنمشيو هنا عند لورانج اكتيفيوها، فوالا سا مارش. نمشيو مثلا عند هاد الكلاس الاولاني، عند هادي، عند هادي، اي فينالمون عند هادي. نحاولوا نبدلو ليهم الترتيب وهذا ستوب كلشي، نعاودو. راه هو تيتخوى كاع، هذا خايب. فوالا البروبليم اللي درت هو ان خليتهم ناقص كلهم، معليش ماشي مشكل، ماشي مشكل. اذا غنديرو هنا 1، هذا تا هو غنديرو ليه 1، هذا حتى هو 1 ولا 2 مثلا، بون 1 كلشي 1. نتوما عندكم اختيار، صوبوا اللي يعجبكم من بعد. دان 2 نون با 2 مي بلوتو 1. الى هنا سالات هاد الحلقه هذه. كنتمنى هاد الميني جو يكون عجبكم. تقدروا تزيدوا اي حاجه عجبتكم، مثلا بغيتوا تزيدوها تقدروا تزيدوها. هذا راه سي تري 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 سامبل. حاولت ما امكن يكون داكشي ابغيجي. وهذا والى حلقه قادمه ان شاء الله. وما تنساوش الاشتراك في القناه والتفاعل معنا عبر الكومنتيرات ديالكم، واللي يعجبوا الفيديو ان شاء الله يشاركوا مع الاصدقاء ديالو باش تعم الفائده.